هنايا بانت لي واحد السيدة كتبيع وهزه بنيه صغيرة، وقررت باش نعاونها. السلام عليكم. كي دايرة اختي؟ بخير؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ كنديز بالطوموبيل، بنتي اللي كتبيعي هنايا. كما سمعتوا، بانت لي كتبيع هنا وقلت نجي نشري من عندها باش نعاونها، ولكن طرات واحد الحاجة ما كنتش متوقعها. تبعوا معايا باش تفهم. معطلة اليوم، ما بعتي والو واقيلا، ياك؟ شحال كتبيعي هادشي؟ هذا كنبيعو 50. ها؟ هاد الموايه 30، هادي الدرهم هذا الوحده. يعني هادشي كامل بشحال هاد الباكيه؟ هادي بغي هادي. اه، مثلا هذه بشحال؟ 5 دراهم. واش تربحي فيها انت الا بعتيها ب5 دراهم؟ بهادشي كامل بشحال طالع؟ دقيق زعما؟ اه. واليد دقيق. اه، دقيق زعما بشحال كيطلع لك هادشي؟ راس المال ديال هادشي كامل 100 درهم. كما سمعتوا، راس المال ديال هادشي كامل تقريبا 100 درهم، يعني خاصها تبيع هادشي كامل باش تربح شي 30 درهم ولا 50 درهم. انا جاتني الفكرة ن propose عليها دير شي مشروع اخر. ولاش ما ديري شي مشروع اخر زعما تربحي فيه اكثر؟ راه عندي بنيه مريضه خويا. كما سمعتوا، هنايا كتصدمني وكتقول لي بنتي مريضه. مالها مسكينه؟ الله اكبر. وبشحال كداويها؟ ال salaire ديالها غالي عليها، غير اللي خرجتها ما تيخرج. سبحان الله. ودابا تخيلي معايا أنا هادي زبنتي ليا، والله كاع ما كناكل هادشي اصلا ديال الريجيم. انا غير بغيت نسولك زعما كاين الا بغيتي ديري شي مشروع اخر من غير هذا، شحال قدك ديال الفلوس؟ هنايا بقات مصدومة غير كتشوف فيا وما عرفاش باش تجاوبني. الصراحة انا تصدمت، لحقاش النية ديالي كانت غير نشري من عند هادشي ونعاون، لكن ملي قالت لي بنتي مريضه قررت باش ما نتخلاش عليها. ندير معك واحد ال plan زوين، انا نعطيك باش تقضي اليوم، ياك؟ اه. والا بغيتي، الا عندك شي نمره فين نتواصلوا معاك الناس على قبل بنتك، ندير لك حتى النمرة الا بغاو يعاونوك على الناس. انا دابا نعطيك واحد البركة عاوني بها راسك. شد هاد البركة واحد اليومين ونجي عندك. تعرف شي واحد يعاوني فيها، تكون عندي السكانير. اول حاجة سمحوا لي على الصداع. ثاني حاجه، اللي خلى هاد السيدة خارجه كترزق الله هنا وبنتها مريضه، واللي يقدر يعاونها فيكم غنخلي ليه النمرة هنايا. كيف ما كتعرفوا، اللي ما عطاش من القليل ما يعطيش من الكثير.